السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين أثاث ثقة، كما عودناكم يوميا الجديد ويوميا التحف مع محل أثاث ثقة اللي متواجد بمدينة القليعة، حي كركوبة، أمام مخبر تحاليل الدم. كما اليوم راه معايا الأخ سليم، مرحبا بك خويا سليم. جينا نعرضوا عليكم هاد la chambre modèle ايفا في la couleur marron. صدقوني خاوتي chambre بزاف هايلة، surtout la couleur تاعها كنتو شفتوها في ال blanc، طلبتوها في ال marron، راهي حضرت في ال marron. مع اثاث ثقة اطلب يحضر، ما كاش كاع مشكل. هذه يا خويا سليم، هاد la chambre راهي فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، خدمة bien finie. خويا سليم واش رايك في la couleur؟ بزاف شابه خويا عبد الرحمن. هايلة. شابه بزاف خويا. بزاف هايلة ومخدومه خاوتنا كيما راكم تلاحظوا في الشكل الخارجي تاعها، مخدومة ف lamé. Le haut تاعها جاي ثاني arrondi، من ناحية التصميم من ناحية اللون خدمة ما شاء الله. كيما البيضة وهي في ال marron. بزاف شابه عبد الرحمن. البيضة نجحت بزاف وال marron ثاني ما عليها طلبيات. Les pieds تاعها pied gazelle. مرفوعين على الارض خويا. مرفوعين على الارض، même les tables de nuit ثاني pied gazelle كيما راكم تلاحظوا، و vrai pied gazelle خاوتنا دايرة ما شاء الله. Même la coiffeuse les pieds تاعها ثاني pied gazelle. خاوتنا بعد ما شفنا الشكل الخارجي تاع هاد la garde-robe، خويا سليم واش تقولنا على الشكل الخارجي تاعها؟ الشكل الخارجي تاعها بزاف هايل عبد الرحمن. هايلة. التصميم تاعها ما شاء الله. التصميم ما شاء الله مخدومة ف lamé. عندكم هنا هذا راليكو سليم. نعم عبد الرحمن كيما راكم تشوفوا فيه. Même les poignées تاعها هنا en aluminium. الله يبارك. نشوفوا الباب الايمن واش فيه. على اليمين عندكم quatre étagères. 4 les étagères plus le bas تاعها يولوا 5 طبقات. سليم ال bas تاعها هذا multiplié خويا. اكيد خويا عبد الرحمن. Multiplié خدمة solide، يعني حاجة solide. روح عند اي واحد كبير في دارك سقسي على ال multiplié يقول لك باللي حاجة solide. نشوفوا الوسط تاعها. في الوسط على اليمين عندكم étagère plus هذا l'espace تاع la tringle، خدمة ما شاء الله. Même les étagères في ال blanc فيهم هنا le chant تاعهم ما شاء الله، سما ما تخافش تقيس روحك ولا. نزيدو نشوفوا في الوسط على اليسار. كنت قلت للمتابعين تاعنا خويا سليم باللي من ناحية la finition والصحة ما نزيدوش نهضروا عليها، donc نهضروا على الراحة، نهضروا على الارتياح، نهضروا على la couleur est-ce que مليحة est-ce que ماشي مليحة. La finition خلاص والصحة خلاص فتناها. في الوسط على اليسار ثاني عندكم étagère plus وين ديال la tringle تاعك، سما راه فيها côté pour femme و côté pour homme، يعني مقسومة على اثنين. هذه هي مقسومة منا مقسومة ومنا، يعني عندك جهة اليمين وجهه اليسار. Très bien. وعلى اليسار ثاني فيها 4 étagères، 4 les étagères وخمس طبقات، parce que le bas هذا نقدروا نستغلوه comme طبقه هكا 5 دفات كما كنا نقول عبد الرحمن نقية من الداخل ومن برا. هذه هي bien propre. Même كي تشوفوا هنا ال côté تاعها ثاني نقي بزاف، ال montant تاعها كما راكم تلاحظوا عريض ما شاء الله، يقاوم bien sûr. هو اللي يميزها عبد الرحمن. اللون تاعها حاجة unique، ها ما عندنا حتى chambre لحد الان في المحل بهذا la couleur. C'est vrai هذا marron بصح اللون تاعها unique. كيما راكم تشوفوا خاوتي les pieds تاعها renforcés très bien. شوفوا في l'arrière les pieds تاعها وعاليه على الارض، وفي الوسط ثاني في هذا ال motif بلاليكو، وثاني زيدي renforcer ها من ناحية les pieds. الله يبارك. نروحوا le lit. Le lit راه حاجة مهمة في la chambre à coucher. اكيد خويا عبد الرحمن. مخدوم ال capitonnage بزاف متناسق سالم. شوف ولا راك نقول لك بلي capitonnage متناسق مع la carcasse تاع ال bois. هذه هي الالوان راهي متناسقه جدا جدا، وعلى بالنا بلي توافقونا الامر. خاوتنا ما تنساوش الاعجاب في هذا الفيديو، ما تنساوش aussi le partage، surtout تكومونتيو. سميناهم هذاك البارح في ال live سميناهم الجيش الاصفر. نعم. الجيش الاصفر خاوتنا كامل روحوا علقوا كلمة الجيش الاصفر هكذا خاوتنا. شوفوا la tête de lit، la tête de lit خدمتها بزاف متقونه، capitonnée بال anti-tache، يعني étache غير باش تنحى عبد الرحمن. هذه هي. Même le petit dossier ثاني مخدوم capitonné، ومخدوم ثاني le même style تاع la garde-robe. لو تلاحظوا لهنا خاوتي في les côtés، ولو تلاحظوا هنا ثاني شفتوا خاوتنا كاين تناسق. فيه le lit متر و60 على متر و90، واللي طويل ماشي مشكل، ديروا له 2 متر مهني. les tables de nuit خرجوا بزاف قوه، surtout بهاد les appliques، هاد les deux spots اللي فيهم ما شاء الله. تفضلوا خاوتنا، هكا la table de nuit تبان خير. شكرا خويا سليم. pied gazelle كالعاده، فيها un seul tiroir بال rail glissante، هاك بال rail glissante، وهاو لكم اللوح يبان خدمة ما شاء الله. الحمد لله، الاتقان ولات عندنا عادة في محل اثاث ثقه. خاوتي la coiffeuse تاعها بالك هي اكثر حاجة t'attirer فيها، بالك هي اكثر حاجة t'attirer المراة الجزائرية في la chambre. واش عندكم فيها من الاعلى؟ عندكم فيها هذا le motif اللي يشبه هذا le motif ايضا في الخزانه، سما راه كاين تناسق. عندكم فيها ثاني مراية bien sûr تحتاجها المراة. les LED. entourée ب les LED. blanc. في ال blanc ما شاء الله، وفيها ايضا قاعدة زجاجيه، قاعدة زجاجيه بزجاج noir. دائما نقول لكم خاوتنا باللي هاد الشباحات راهم يزيدوا النص في la coiffeuse، الله يبارك. وفيها ثاني 5 tiroirs، 5 les tiroirs كامل بال rail glissante، facile يتفتحوا facilement. واهم حاجة هي انها coiffeuse bureau و pied gazelle، مخدومة pied gazelle. هام ليكم les pieds gazelle، صدقوني في ال marron خرجوا الله يبارك. هذا le style pied gazelle دائما نقول لكم باللي système old قديم معروف، قلت لك système style قديم، بصح راهو عاود ولا هذا العام بقوه، راهو tendance خاوتنا. خوتي هذا la chambre modèle ايفا، السعر تاعها هو 14 مليون 800، 14 مليون 800 بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. اقعد في دارك، اتصل، توصلك la chambre تاعك في دارك، خلص، اسهل معامله. bien sûr عندكم le service après-vente، وما تنساوش le pack promotion اللي فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، le pouf وزوج مخايد ومسند 3 ملايين ونص. ولا تحبوا le pack D 25 اللي فيه sommier coffré، matelas D 25، porte-manteau، ال pouf، زوج مخايد ومسند 3 ملايين برك. خوتنا ما تنساوش الاعجاب والنشر le maximum والتعليق bien sûr. خوتنا الجيش الاصفر، نتمنى لكم يوم سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.